مباشرة إلى أحمد الرايقي مراسل العربية الذي ينضم إلينا الآن من جدة. أحمد، قرابة 24 ساعة وأكثر بقليل تفصلنا عن مباراة كبرى، أحدى كلاسيكيات كرة القدم السعودية بين الأهلي وضيفه النصر. كيف هي آخر التحضيرات في الجانب الأهلاوي وأيضا في الجانب النصراوي أحمد؟ نعم محمد، لعلها من واحدة من أهم مباريات الكلاسيكو التي يترقبها الجماهير بشغف كبير في مساء الغد الخميس. هذه المباراة التي تأتي ضمن إطار الدوري وتعني الشيء الكثير سواء للأهلي أو النصر، فكلاهما يبحث عن نقاط المباراة الثلاث والتقدم إلى مراكز متقدمة، خصوصا الأهلي الذي يسعى أن يتقدم ويتزحزح عن المركز الخامس باتجاه المقدمة. الحقيقة التحضيرات كانت جادة من قبل الفريقين سواء الأهلي أو النصر. مباراة كلاهما يدرك أنها مباراة كبيرة تهم نقاط المباراة الثلاث. يعمل كلا المدربين على تجهيز الفريقين رغم الظروف اللي تواجههم، لكن يمكن كنا أمس في المؤتمر الصحفي لمدرب الأهلي وبتمعن يعني في طريقة أداء وأسلوب المدرب في الحديث، يعني كان أكثر من رايق يعني ومتوازن في حديثه. ذكر نقطة مهمة يمكن كثير ما عرج عليها، ولكن هذه النقطة يعني ذهب بعض النقاد إلى أنه الأهلي مدرب الأهلي يسلم فعلا تمكن من العمل بها، سيظفر بنقاط المباراة ثلاث. خصوصا قال جملة مهمة جدا: أنا أعلم بنقاط ضعف فريق النصر وبالتالي أنا أعمل عليها. جميل. فهذا أعطى إيحاء كبير عند جماهير الأهلي اللي حضرت تدريبات أو تتابع تدريبات الفريق من خلال التواصل الاجتماعي وما إلى ذلك، أن المدرب يعني يمتلك هذه الميزة. يعني أمل كبير جدا بأنه يحقق نقاط المباراة على رغم النصر المدجج بالنجوم. أحمد، هذه استعدادات الأهلي وهذه استعدادات النصر الفنية وفي أرض الملعب بالتدريبات، لكن بالتأكيد في استعدادات جماهيرية كبيرة جدا راح تكون موجودة في ملعب الإدمة بمدينة الملك عبد الله الرياضية في جدة. أطلعنا عليها أحمد. نعم، هنالك تحذيرات كبيرة على قدم وساق سواء من قبل رابطة الأهلي أو جماهير الأهلي أو النصر، وتحديدا جماهير وأنصار الأهلي اللي المباراة تقام على أرضهم ووسط جماهيرهم. يعني يمكن الآن محمد لو تابعنا هذا الشارع أحد الشرايين شريان رئيسي جدا يؤدي إلى ملعب المباراة مكتظ ومزدحم قبل المباراة بيوم بهذه الطريقة، فما بالك عشية المباراة سيكون الازدحام كبير جدا، بمعنى أن هنالك تدفق جماهيري على ملعب المباراة، لأن الأهلي أو النصر مدجج بالنجوم ونقاط المباراة مهمة جدا. أيضا هنالك عامل جدا الأهلي كان يتقنى فيه أو أنصار الأهلي في الفترة الماضية. جماهير الأهلي تميزت بشكل منقطع النظير من خلال مؤازرة الفريق، ساندته بشكل كبير جدا. كثير من الكبوات اللي مر فيها الأهلي كان لأنصار الأهلي وجماهيره حضور مميز جدا في المباراة الماضية. الأهلي تميز بأهازيجه التي وصلت لكثير من الدول المدرجات اللي خارج نطاق الدوري أو الرياضة السعودية، شاهدناها في كأس الخليج مع المنتخبات وغيرها. وبالتالي من المتوقع أن يمتلئ ملعب المباراة وأن يستمتع الجميع بهذا الكلاسيكو اللي راح يكون مميز ومنفرد عن سابقه. جميل. أحمد، الأجواء في مدينة جدة، يعني الأجواء العامة، الطقس كيف هو قبل هذه المباراة، وأيضا كيف راح يكون إن شاء الله في يوم غد يوم المباراة؟ طبعا أجواء الطقس كما تلاحظ محمد جميلة جدا، يعني يمكن بدءا من اليوم له حر وله برد جدا يعني خلال فترة، رغم أنه موسم برد لكن أجواء كانت جيدة فيه. اليوم صراحة ممتاز جدا الجو، متوقع أن يكون يوم غد الخميس بنفس الشيء. إلى جانب ذلك هو بداية إجازة الأسبوع، وهو اليوم اللي يسبق أو الويكند اللي يسبق اختبارات المدارس والجامعات في السعودية، وبالتالي من المتوقع أن يكون الحضور جيد إن شاء الله، يكون يعني
طلاب المدارس وطالبات المدارس والجامعات وكلها ذاكروا كويس عشان يحضروا المباراة ويستمتعوا. طبعا الله يعينك، خسران فريق اختبارات احمد. اللي فريقه فايز راح واللي فريقه فايز راح يكون يعني يمكن متهيأ اكثر نفسيا أكيد يوم الاختبارات. وهذا خليني اسالك احمد عن التذاكر، يعني متى كده يعني يبدو اسعارها كانت في متناول الجماهير هذه المره على غير ما شاهدناه في فترات سابقه. كان هناك يعني شكوى كبيره من اسعار التذاكر. هذه المره كانت الاسعار تبدا من 30 ريال، وبالتالي اسالك عن الاقبال الجماهيري كان على التذاكر هذه المباراه. نعم محمد، يمكن هنالك جانب كبير في يعني سواء في الايام اللي راحت واليوم عن تذاكر المباراه والاسعار التي يعني يصفها الكثير انها منطقيه لحضور المزيد من الجماهير، على عكس الكلام مثلا عن مباراه الاتحاد والهلال في الكلاسيكو الاخر اللي منتظر. يعني كان في شذب وجذب من كثير من الجماهير. لكن فيما يتعلق بتذاكر مباراه الاهلي والنصر الامور كما يصفها الكثير انها طيبه، وجاءت يعني يصفها البعض انها متوازنه مع احتماليه او تاكيد تهيئه الفرصه لحضور الجماهير بشكل كبير جدا. وان شاء الله ان الجميع يستمتع بهذا الكلاسيكو. شكرا جزيلا لك احمد الرايقي مراسل العربيه، كنت معنا من جده.